قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ذب عن عرض أخيه رد الله عنه عذاب النار يوم القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم. صبرا أبا أنس. صبرا أبا أنس ومثلك يصبر عند البلية فالقضاء مقدر. شابهت أحمد ثابتا في محنة فكأن أحمد قام حيا ينشر. يا أرض طيبة فافخري بمحمد، هذه العراق بأحمد هي تفخر. أعيت خصيمك يا محمد حجة، مثل النهار أتى فضوءه مبهر. فمضى إلى ساح المحاكم مسرعا، يبغي لنفسه حيلة ويدبر. هيهات إن الله وحده ناصر، ليس المحاكم من تعز وتنصر. هذا على مر العصور صنيع من سلكوا سبيل المحدثات وغيروا. فامضي أبا أنس على الدرب ولا تخشى الأعادي فالمحق سيظهر. شابهت أسلافا كراما قد مضوا، ثبتوا كمثل الراسيات أتكسر. هذا ابن حنبل ثابت في محنة، والسوط في ظهر الإمام ليحفر. واذكر تقي الدين مع تلميذه في قلعة والقيد فيه مؤثر. واذكر إمام الشام أعني ناصرا، كرهوا اشتغاله بالحديث وأنكروا. أين الذين بغوا عليهم يا ترى، لم يغن عنهم ما أتوه ودبروا. أما الأئمة ذكرهم بلغ المدى، لا ليس ينسى ذكرهم أو يهجر. أبشر أبا أنس فلست بأوحد، في ذا الطريق فليس يوما يقفر. لا بد يسلكه رجال كمل، لبوا نداء الحق لم يتأخروا. أما الرحيلي فلا تأبه به، فالأنف منه في التراب معفر. دعه ليمكر ما يشاء فإنما رب العباد لحزب أحمد يمكر. قل للرحيلي بغيت على الذي قام يجلي الزور منك ويظهر. قام يرد عليك كل مقولة خالفت فيها السالفين وينكر. فاقرأ نصيحتك التي حبرتها، من قالها أنى بربك يعذر. أفرحت كل مميع ومضيع، بثياب أهل السنة يتستر. بئس النصيحة حقها النار، فلا تتلى على جمع الشباب وتنشر. فشباب سنة أحمد حيرتهم، أفلا تثوب إلى الصواب وتبصر. واذكر مقالك في ابن صفوان، ألا هل مثل جهم بالمحامد يذكر. أفما علمت بحكم أمة أحمد، أن ابن صفوان بقوله يكفر. كيف ينال العلم من رجل إذا من شر جهم قومه لا ينذر. هل هذا قول من لبيب عاقل، والله إن الشأن منك محير. تب يا رحيلي إلى الله ولا تتبع هواك لعل ربك يغفر. إن ابن هادي قد أراد نصيحة لك يا رحيلي فليتك تشكر. إن كان ساءك نصحه لك مشفقا، فالله ذو فضل يثيب ويأجر. إن الخصومة في الحياة يسيرة، أما الخصومة عند ربك تأسر. واعلم بأن الله وحده ناصر، ليس المحاكم من تعز وتنصر. أبو ميمونة منور عشيش، أم البواقي، الجزائر.